معاكم تيسير أبو دهب. النهاردة هنعمل أحلى بسبوسة بالكنافة والقشطة، طرية من تحت، كريمية في النص، ومقرمشة دهبي من فوق، وكل طبقة معمول لها حسابها. ركزي معايا خطوة خطوة عشان تطلع معاكي مظبوطة من أول مرة. نبدأ بالشربات، لازم يتعمل الأول عشان يبرد. في حلة نحط 2 كوب سكر زائد 2 كوب مية من غير ما نقلب خالص. نسيبهم على النار لحد ما يغلوا لوحدهم. أول ما يبدأ الغليان نضيف عصير ليمونة كاملة. نضيف 1 معلقة كبيرة ماء زهر عشان الريحة تبقى تحفة. نوطي النار ونسيبه يغلي 10 دقايق بس، مش عايزينه تقيل قوي، قوام متوسط. نطفي النار ونسيبه يبرد تماماً. افتكري القاعدة الذهبية: الشربات بارد والحلو سخن. نجهز الكنافة. ناخد 500 جرام كنافة ونقطعها بإيدينا حتت صغيرة. لو مستعجلة دخليها الخلاط نبضات خفيفة، بس ما تبقاش ناعمة قوي. نضيف عليها نص كوب زبدة وسمن سايحين ونفركهم بإيدينا كويس جدا لحد ما كل شعراية تتغلف بالدهن. دي أهم خطوة لقرمشة الوش. سيبيها على جنب. نعمل خليط البسبوسة. في بولة كبيرة نحط 1 وربع كوب سميد بسبوسة زائد كوب لبن بودرة زائد نص كوب سكر زائد معلقة كبيرة بيكنج باودر، ونقلبهم مع بعض. نضيف عليهم نص كوب زيت زائد كوب قشطة زائد ربع كوب مية. نقلب بالراحة لحد ما الخليط يتجانس. ما تكتريش تقليب عشان السميد ما يشدش ويخليها ناشفة. القوام يبقى تقيل سنة بسيطة، مش سايح قوي. نسيبه يرتاح 5 دقايق عشان السميد يشرب السوائل. التجميع. ندهن الصينية كويس بزبدة، خصوصاً الجوانب. نصب خليط السميد في الصينية ونفرده بالتساوي. نجيب علبة قشطة ونحطها في كيس حلواني أو نفردها بالمعلقة، ونوزعها طبقة متساوية في النص. بعد كده نوزع الكنافة على الوش كله. مهم جدا من غير ضغط عليها خالص، لو ضغطتيها هتبقى مكتومة ومش هتقرمش. التسوية. الفرن يكون متسخن قبلها على 200 درجة. ندخل الصينية على الرف الأوسط، حرارة من تحت لمدة 35 دقيقة. آخر 3 دقايق نشغل الشواية عشان تاخد لون ذهبي حلو. أول ما تطلع نسيبها 5 دقايق بس ترتاح وتشرب، وبعدين نسقيها بالشربات البارد على حسب ما تحبي. اسقيها بالتدريج واسمعي صوت التشريب. نسيبها 15 دقيقة ترتاح وتشرب كويس، وبعدين نقطعها. وهتلاقي الطبقات واضحة، القشطة طرية والكنافة مقرمشة من فوق. كده يا ست الكل عملتي بسبوسة بالكنافة والقشطة بطعم المحلات وأحلى. لو الوصفة عجبتك وعايزة تشوفي حلويات أكتر بتكات وأسرار تفرق، ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ونشوفك في وصفة جديدة وطعم يخطف القلب. كان معاكم تيسير أبو دهب.